اهلا وسهلا ومرحبا، اهلا وسهلا ومرحبا. سلام صحيتو، واش راكم لاباس؟ اهلا وسهلا ومرحبا، صباحكم بالربح والعافية ان شاء الله يا الناس الطيبة، الناس الجزائرية بنيه. هذا الدولي واش راه فيها سبيقه الشيخ؟ ايه صح صح، الله يبارك. اصبر شو نعيطوا من جهة طلع لك ما عطاوش. جيب لي ال prix تاعها، جيب لي السومه تاعها. سمع عزيزي المشاهد، راهي سما يبقى يستنى حتى نجيب له ايه. ها استنى يا شعري نجيك الزيت من متى ولا منين؟ نتفرقزوك. ايه سيد، لا لا سيد راهي ما تقلقوش، راه لسه راه يجي في السومه تاعها ويجي واش راه فيه. ما تغصبوش ما تغصبوش ما تغصبوش. 17 قاري، 17 قاري ياسر. ذا ذاك اللب ذا والله غتجيبها. افتح الكاب والله يفتح عليك، افتح خلاص، افتح افتح. نروح ليه بعد، نروح ليه ندهميه يا حافظ. اروح الحاج انا بعلم سبيغه واش فيها واش ما فيهاش. هذه deux pare-chocs، ايه زوج pare-chocs، فيها زوج pare-chocs و pas de caisse. موتور واش حالته مليحة؟ ال neuf روح منا. الله يبارك. هذا بيع بان صفار. ايه ذاك نبيعوه. هات لي رقمك، هات لي رقمك. رقم الهاتف 07 لا 0 05 05 05 56 56 87 87 87 ايه 46 46 46 46 46 60 60. هاي عيطوا. oui هذا رقمه، عيطوا له ربي يحفظكم. ان شاء الله راه في الجزائر، راه في عين بنيان. عيطوا له يبدلوا يبيعوا ولا تبيع برك.